السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير عليكم المتابعين الاوفياء، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. الاخوان، حنا كنتواجدوا في ميناء مدينة الصويره، واحد الحالة انسانيه جديدة. الاخوان، هاد السيدة هذه مسكينه عندها الايتام. الاخوان، عندها الايتام، هاد السيدة عندها الايتام وما خدامه ما خدامه. علاش؟ الصحة ديالها ما تسمحش ليها باش تخدم. شوفوا اليدين ديالها كي دايرة. الاخوان، حتى الصابون مسكينه ما تقدرش تصبن هاد السيدة. الاخوان، هاد السيدة الخوت عندها التحاليل ب 24000 ريال وعندها الوراق، عندها الورقة باش دوزات وعندها الدواء. هانتوما كلشي قدامكم الاخوان. هانتوما مني غادي تجيب مسكينه هاد 24000 ريال؟ ما عندهاش منين تجيبها. دابا الاخوان درنا هذا الفيديو، الله يجازيكم بخير، غادي نحط لكم الهاتف ديالها وغادي تعيطوا ليها وغادي تعاونوا معاها في سبيل الله. هاد الناس الاخوان راه مقهورين، هاد الناس راه مطحونين، هاد الناس مساكن راه ما تيجيو عندنا راه حتى توصل فيهم العظم. السيدة مسكينه راه مريضه ومساليه وما عندها صحة ديال الخدمة. دابا اشنو الاخوان؟ بغات تمشي دير بعدا التحاليل وتدوز وتشوف الصحة ديالها، ومن بعد الاخوان راه ديك الساعة مسكينه تمشي تقلب على راسها. الله يجازيكم بخير الاخوان، بغيت كلشي partager هذا الفيديو واجركم عند الله، واي حاجة ديال الخير الاخوان تنشاركوها كاملين. دخلت عليكم بالله الاخوان، ما تفوتوش هذه السيدة، عيطوا ليها في التليفون وهضروا معاها وغتشوفوا كلشي بعينكم. واللي بغى يتعاون معاها الاخوان يمشي لراسو برجليه، ما يعطيهاش كاع الفلوس، يمشي حتى يشوف التحاليل ويشوف الدواء. وهذه السيدة الاخوان راه تنعرفها، السيدة مسكينه تمشي غير المرصى مرة مرة، دابا راه حتى اليدين باش تخدم ما عندهاش. الله يجازيكم بخير الاخوان، الله يجازيكم بخير لما تتعاونوا مع هذه السيدة هذه. غنحط لكم الهاتف ديالها، وتحياتي لكم جميعا، واسمحوا لينا بزاف الاخوان تنكثروا عليكم في هذه الفيديوهات، راه اللي جا عندنا ما تنقدروش نردوه، واللي كاين هو هذا، وتنعرفوا الناس بانهم محتاجين. بنادم راه تيجي عندك راه ما تقدرش تردها في وجهه، راه اي واحد جا عندنا تنقولوا دائما مرحبا به والف مرحبا. هادشي اللي كان الاخوان، تحياتي للجميع. غادي نعاود تشوفوا معايا الورقة الاخوان وشوفوا التاريخ، شوفوا هي التاريخ، هانتوما 20/4 هانتوما عندها التحاليل وعندها الدواء، حتى الدواء اللي عندها الخوت ما كاينش هنايا. تعاونوا معايا السيدة الله يجازيكم بخير. راه البارح مسكينه جات عندي بوليداتها صغار، والله العظيم الخوت الا جات عندي بوليداتها صغار، ومع البارح كان الظلام قلت لها سيري حتى الصباح. الله يجازيكم بخير والله يرحم الوالدين والله يكثر خيركم، وحنا راه دائما مع المساكين ومع الفقراء، ما عمرنا غنفوتوهم باذن الله تعالى، بالفضل ديال الله سبحانه وتعالى وبالفضل ديالكم انتم، حنا راه مستمرين. وتحياتي للجميع، بارطاجيو هذا الفيديو الاخوان، والسلام عليكم. هاني كلشي هانيه، يلا في امان الله الاخوان، السلام عليكم، مساء الخير عليكم خويا هشام، هانيه كلشي مزيان. انتم الاخوان الناس دابا راه تيستعدوا ان شاء الله، غدا غادي كلشي غادي يكون خرج للبحر ان شاء الله باذن الله. انتم الاخوان دابا تشوفوا الشعراء، اللهم يسر للجميع. الصراحة تقال الاخوان ملي تيكون الجو زويون، ملي تيكون الجو زويون الاخوان، يعني تيكون الخير وتيكون الرخاء وتيكون كلشي بخير وعلى خير، وكلشي خدام كلشي ناشط. هادشي يا سلام، التاريخات خارجين، البركوات خارجين، اليوم الخير الله كاين الحمد لله، الناس بزاف تقداو الحوت والحمد لله الاخوان، هذا راه خير، اللهم لك الحمد الاخوان. تحياتي للجميع، الله يسهل عليكم، الله يعاونكم. اي واحد الاخوان احتاج لشي حاجة وبغينا نتعاونوا معاه مرحبا به، اقسم بالله العظيم كيف تنديروا مع الناس كاملين الاخوان. خويا هشام الله يحفظك ليا، كيف تنديروا مع الناس كاملين الاخوان راه ما تنعزلوش، كلشي بحال بحال. وبالنسبة للفيديوهات الاخوان اللي تنحطوا ديال الناس محتاجين، الله يجازيكم بخير لما بارطاجيوهم، الله يرحم الوالدين، الله يكثر خيركم. وانتم الاخوان كيف تشوفوا دابا، هذا حنا دابا الخوت تنسميوه هنا في الصويره بالتصنصي، التصنصي هو الطعم. دابا مدينة اخرى ما عرفتش تيقولوا، حنا تنقولوا التصنصي، الصنصايه هما هادو دابا الصنصايه. حتى الفيديو التالي. الاخوان السلام عليكم، ميناء مدينة الصويره. الخير الحمد لله الاخوان هو راه كاين. بالنسبة للناس اللي غادي يجوا يسقسيو على الحوت، بزاف ديال الناس سولوني على الحوت، الحوت ها هو الاخوان راه كاين، يلاه هبطوا تقداو، راه كاينه الجودة الاخوان، كاينه الجودة وكاينه شي حاجة نقية وزوينه، وحتى الثمن الاخوان دابا الدراري دايرين ثمن زويون ومناسب، اللي بينزل يتقدى مرحبا والف مرحبا. يلا الاخوان راه باقي حتى العشاء ان شاء الله، العشاء وباقي مازال الحوت هنايا. مرحبا بالجميع الاخوان. والى عقلتوا الاخوان على كلامي اللي كنت تنقول دائما، كنقول لكم راه الا كان الجو مطول في الصويره وكان كلشي خارج، يعني الباركوات والباريخات والفليك راه تيكون الخير، وهذاك الشيء هو اللي كاين الاخوان دابا. باش تعرفونا راه ما تنكذبوش، راه تنقولوا داك الشيء اللي كاين. بزاف ديال الناس تينتقدونا تيقول لك اودي راه تتكذبوا، تنجيو تلقاو اثمنه اخرى، اجي يا خويا برجليك واجي شوف بعينيك شوف بعدا غير الناس اللي بقى. انتم الاخوان دابا راه الحوت محطوط اللي يشريه ما كاينش، الناس راه قلاله. مرحبا بكم جميعا الاخوان.